السلام عليكم. اليوم رح نحكي عن مشروع جدا مميز موجود بدبي بشارع الشيخ زايد. هذا المشروع بلش تقريبا إنشاؤه ب 2006 وخلص 2012، يعني 6 سنين. قابلت المهندسين اللي عملوه والمانجرز والمدراء اللي كانوا فيه، وكلهم قالوا لي هذا المشروع كان مدرسة بالنسبة لهم قد ما كان معقد وغريب. آه، يعني جدا كان غريب بالنسبة لهم. ودخل موسوعة جينيسيس زي ما قلت ب 2012، آه، على اساس انه هو تحت عنوان يعني اعلى برج سكني بالعالم. طبعا هذا البرج زي ما قلت موجود بدبي شارع الشيخ زايد، وحكيت انه فيه مميزات كثيره. طبعا حتستغربوا لما اقول لكم هاي المميزات حتى ما موجوده ببرج خليفه، ما موجوده بس بهذا البرج. فحكي عنه انا يعني عباره عن حلقات، حتكون ما حتكون حلقه واحده، تقريبا 5 6 7 حلقات نشوف شو الله بيسر. عن شو المشاكل اللي واجهوها المهندسين، ليش هو مميز، وشو الاشياء وكيف تغلبوا على المشاكل. وعلى فكره نسيت احكي شيء مهم. المشروع هذا كان هو الماجستير تاعي بالجامعه يعني اخر شيء، واللي اخذ مني تقريبا 2 سنين حتى لخلصته كمان كرساله ماجستير. خلينا نشوف مع بعض شو هذا المشروع، يعني شو اسم البرج وين بالضبط. شوفوا. طبعا زي ما قلت هو البرج بدبي، فهو اكيد يعني بشارع الشيخ زايد، بالمارينا بالذات. هذا البرج اسمه برنسس تاور، هو 107 طوابق. طول البرج تقريبا 400 متر، طول برج خليفة 800 متر تقريبا، يعني نص طول برج خليفة. بس هذا المشكلة عنده مشاكل بالهندسية حنشوفها مع بعض. زي ما شفنا البرج كان طوله تقريبا نص كيلومتر، 400 وشوي متر. وكان زي ما هو يعني سلندر احنا مسميه، يعني زي نفس الشكل طالع ريكتانجولار ل 400 متر تقريبا. طبعا ححكي بس بهالحلقه شو المشاكل اللي واجهوا المهندسين خلال التصميم. طبعا نسيت احكي انه الديزاينر كان عدنان سفريني، شركه معروفه بالامارات كتصميم، والمقاول كان من اقوى المقاولين بالامارات، اسمه ACC Arabian Construction Company. طيب شو المشاكل؟ اولا لقوا انه المشروع لما تعمله كديزاين عم بيميل متر فاصلة 6 تقريبا، يعني 1.6 متر ميلان البرج، 1.6 متر او 1.2، يعني رقم كبير شوي. فكان حسب الانترناشونال ستاندردز اللي هي الهيومن كومفورت بسموهم، لان ايزو بقولوا اذا الناس كانوا ساكنين يعني بالطابق ال60 وفوق او 80 وفوق، معناها حيشعروا كانهم يعني دايخين تعبانين، كانوا بدهم يستفرغوا زي كانك على البحر بسبب الرياح، لانه الرياح كثير هي اللي عم تميل البرج 1.2 او 1.6 متر. فاول مشكله كان عندنا اياها هي الرياح. طيب قلنا حكوا خلينا نعمل سيستمز ونقترح اشياء بالهندسه، نحاول نقوي قوه يعني اللي احنا بنسميها الستفنس تاع المشروع او صلابه المشروع او البرج حتى يبطل يميل. فاقترحوا اشياء حنشوفها بالحلقه الجايه ان شاء الله، كيف هي حتى الحقيقه الاشياء اللي اقترحوها ما زبطت. آه، وفي شيء مشكله تانية كانت زي ما قلت، هو سلندر يعني طويل ونفس الشكل. يعني برج خليفة بتلاقوا انه بيطلع بعدين بتكسر شوي شوي. التكسيرات هاي إلى سبب كمان حنحكي عنها الحلقة الجاي. هذا اللي خلى هذا المشروع صعب، واضطروا يضيفوا عليه ميزة عشان يشيلوا قوة الرياح ويقدروا يصدوها. وحنشوف كيف يعني شو هو المشروع وكيف دخلوا شركة ثالثة كندية اسمها RWDI لحتى تحل المشكلة. تابعونا الحلقة الجاية إن شاء الله، وشكرا.